غاز البوطان والله من العام للعام، مش شتا لشتا نخلصوه كيما هكذا، دائما على 3 تاع الصباح نكونوا هنايا دائما. هذا مبكر تاع 6 تاع الصباح نقضي نهار كامل على جال القرعة تاع غاز ولا ديتها هذاك. déjà ال camion مازال ما جاش والناس راهي تقارع، راك تشوف الناس هنا la chaîne كحلة. انا نقول للشاف دايرة وال maire، هذه الحالة وين تنتهي؟ اين وين راه الوقت اللي تنتهي فيه؟ ال gaz de ville، غاز راه فيه 3 سنين retard. فقارورة الغاز منعدمة وفي هذه الساعة.